وهادو القطبان ديالنا حتى هما رقداتهم ماما. شوفوا بغيت غير نعاود نقول لكم بان البصله ديال القطبان تتكون رقيقه بزاف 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 كيف شفتوا، شو ما تتكونش باينة، حيت خاص طلق لنا الماء، حيت ديك الماء ديالها هو اللي تيفتي اللحيمات وتيجيو فتيين زوينين. الا درتوها غليظة تتبقى البصله مشلضه غليظة فوق من القطبان، تطيح وصافي وتتحرق في المجمر وصافي وشي ما درتو. فالبصله خاصها تكون رقيقه باش تطلق الماء ديالها، وهي اهم حاجة. وما تكثروش العطريه في القطبان، حيت فاش تكثر العطريه في القطبان وتيتشواو تيتحرقوا وتيجي الشكل ديالهم خايب بزاف. خاص العطريه نتوما غير شفتوا شوية باش منين تيتشواو تيجي اللون ديالهم زوين بزاف. وخلاص شوية ديال الكمون، وما تنديروش فيهم سكينجبير ولا خرقوم، صافي الكمون مع البزار وشوية ديال القزبر.